كويس انك قاعده يا ماما. بقول لك ايه، معلش حضري لي لقمه كده اكلها عشان لسه جاي من الشغل مش قادر. اكل ليه ان شاء الله وانت دافع فيه؟ دافع فيه؟ بقول لك جعانه يا ماما. خلاص يا ماما هديكي بكره 10 جنيه لما اقبض. طب شوفي الهدوم دي عايز اغسلها عشان ما عنديش غيرها واروح بكره اشتغل عشان الهدوم ما تبقاش وسخه وسط زمايلي. تمام، اغسليها لي بقى. ليه وانت بتجيب اريال يا اخويا؟ انزل هات لي اريال وانا اغسلهم لك. ايه العفانه دي؟ خلاص حاضر يا ماما اجيب لك اريال والله. اغسليهم المره دي وخلاص، انا داخل انام. خد هنا ياض، رايح تنام فين؟ على الملايه؟ ليه؟ مش بغسلها؟ مش بحط لها اريال وميه والغساله بتستعمل كهرباء؟ مين هيدفع الفلوس دي كلها؟ وفي يا ماما وانا مش ابنك ولا يا ماما بقى؟ وانت لاقاني في الشارع بخيله قوي. طب يا ماما انا جعان بقول لك يا ماما، والله بكره بديكي. لا انا كده. وعلى فكره لو هتقعد معايا في البيت ده تدفع معايا في كل حاجه، ايجار وميه ونور وكهرباء وكل حاجه، ماشي؟ مع انك انت الراجل المفروض تشيل كله. لا انا اول مره اشوف حد مع امي معفنه قوي كده بصراحه. بقول لك يا ماما مش باعي بيها، هروح ابات عند صاحبي. احسن والله، كده فض عليا المكان، الشقه وسعت ومش هستعمل اي حاجه. النور هطفيه ومش هشرب ميه غير على قد قطرتين